السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي. هذه السفليه ديال تابعه R+3 اللي نزلت لكم اخر فيديو ديال الشقة troisième. هذه السفليه ديالها اللي في فلاور. كما كتعرفوا قلت لكم ان البقعة فيها 120، وهذا السفلي فيه جوج الغرف وفيه الصالون وفيه جوج حمامات، la cuisine équipée، وكاين la cour والكراج. هذه كما كتشوفوا الفيديو ديال الشقة، هذه وسط الدار. اللي فيها هاد décoration، هذاك الصالون اللي كيبان لكم، وهذا الحمام الاول. راه نفس les accessoires اللي في ال troisième اللي نزلت قبل هذا. كما قلت لكم فيها جوج الغرف. هذه الغرفة الاولى راه فيها باب ديال كتخرج la cour كما كتشوفوا، وفيها dressing وفيها الحمام. هذه كما كنقولوا غرفة النوم، la chambre parentale، فيها يعني الحمام راه complet كلشي ديالو، وكاين dressing. هذه جاية تحت الدروج يعني مستغلينها. وهذه الغرفة الباب كتخرج للبالكون، ومن الجهة الاخرى راه كاينه الباب اللي كتدخل الكوزينة المطبخ. كما كتشوفوا راه الحيوط كلشي مصوب مزيان، كاين ال grillage الشباك. وهذه الباب اللي كتدخل الكوزينة المطبخ. غادي نرجعوا منها باش نوريكم المطبخ. راه كبير ما شاء الله، فيه هاد الضو البولات الفوق، bien sûr les placards، كاين بلاصة la machine à laver، كاين ال four، la plaque، la hotte. الكوزينة راه فيها الباب وفيها هاد ال décoration، يعني الكوزينة راه ماشي امريكان يعني مسدودة. وهذه الغرفة الثانية راه الشقة فيها 95 في ال titre، وكتبقى البقعة فيها 120، كتبقى ب 84 مليون. غنخلي لكم المعلومات على الشاشة للتواصل، والى فيديو اخر بحول الله.